مرحبا بكم. هنا غرفة بث لشركة شماتو تكنولوجيا محطوطة بمدينة شنزhen. بعد وانزبادي دعونا نلقي نظرة. هذا هو صمامة تراكمي بالشفت الذي أوصي به لكم يومي. دعنا نلقي نظرة على تفاصيل هذا المنتج. أول ما نراه هو صندوق بناء محايد مع ملصق أبيض محفوظ عليه رمز المنتج. والآن دعونا نفتح الصندوق لرؤية داخله. هناك 2 أكياس شفافة بالداخل، وهن 2 من برائي، وهن حلقة إغلاق. يوجد أيضا كيس أسفل مضاد للصدأ. والآن نرى صمامة تراكمي بالشفت. هذا قابس كهرباء مع رمز منتج محفوظ عليها. وهناك حلقة مناعة للتسلب. وهذا صمامة تراكمي بالشفت. وتتمتع جميع حقناته بضمان لمدة 6 أشهر. إذا كانت جودة أيضا رديئة فقوموا بدعم خدمة الرجاء. هذا كل ما لدينا لهذا اليوم. إذا كنت تحب أعمالنا يمكنك متابعتنا على فيسبوك ويوتيوب، فلدينا مقاطع وفيديو جديدة كل أسبوع. شكرا جزيلا، مع السلامة.